مراحب حبايبي، اليوم بدي اعمل انا وياكم طريقة تحضير المسخن، طريقة كتير كتير سهلة وبسيطة وكتير طيبة، وان شاء الله بتنال اعجابكم. شكل عن جد كتير كتير رائع، بشهي هالشكل. لنبلش الطريقة مع بعض، بسم الله. اول شي عنا 5 بصلات حجم وسط قطعتهم بهيدا الشكل، 4 صدور دجاج كمان قطعتهم بهيدي الطريقة، كوب زيت زيتون، فلفل اسود، عود قرفة، بصل، ورقتين غار. بحط الدجاج بالطنجرة، بسم الله، وبحط فوق الدجاج مي. بسلقهم على الغاز. بغطي الطنجرة وبس يصير على الوجه في زفرة اشوي منشيلها. بس صار على الوجه في اشوي زفرة بهيدا الشكل، هلأ منشيلها. وبحط البهارات والبصل والقرفة والورق الغار. بخفف الغاز وبغطي الطنجرة، بس يستوي عنا دجاج منكفي انا وياكم. بعد حوالي نص ساعة بس استوى عنا دجاج، هلأ منطفي الغاز. بدي صفيهم كمان من المي. هولي صدر الدجاج بعد ما صفيتهم من المي وعملتهم بهيدا الشكل، بحطهم على جنب. بحط بالطنجرة زيت الزيتون، البصل، وبقليهم على الغاز. بس قليت البصلة شي خفيف بهيدا الشكل، قليتها حوالي دقيقتين. هلأ بحط فوقها سماق، ملعقة، 2، 3. حطينا 3 معالق طعام سماق، خلطهم مع بعض. بغطي الطنجرة وبتركهم حوالي دقيقة يتطبخوا مع بعض. بحط الدجاج، كوب من مرقة الدجاج اللي صفيتها، حطينا كوب من مرقة الدجاج. بضيف ربع ملعقة صغيرة جوز الطيب، رشة صغيرة قرفة، تقريبا نص ملعقة صغيرة، ملعقة صغيرة فلفل أسود، ملعقة صغيرة 7 بهارات. برجع بحط ملح، بخلطهم مع بعض. بغطي الطنجرة لتنشف عنا المي شوي وبيصيروا جاهزين لنعملهم ساندويش. بعد حوالي 4 دقايق تقريبا صارت عنا المي بالطنجرة بهيدا الشكل، بعد كتير شي بسيط. بنطفي الغاز وبنلفهم. بدهن الصينية زيت نباتي أو زيت زيتون. بحطها على جنب، بنلف بهيدي الطريقة. بسكرها من الجهتين، بضغطها بهيدا الشكل، بنقصها على النص، بحطها بالصينية. بقي عنا هون من الخلطة شوي بالطنجرة. بدهن وجه الخبزات ساندويشات من المرقة، هول بيعطوا نكهة كتير طيبة. بعد ما دهنا الوجه بالخلطة برش سماق. بعد ما حطينا السماق هلا بدخلهم فرن حامي على درجة 220 من الأعلى والأسفل بس لياخدوا لون حلو. هول المسخن بعد ما طلعوا من الفرن أخدوا بالفرن حوالي 15 دقيقة. هذا الشكل النهائي للمسخن اللي عملته أنا وياكم، ومن الأفضل تعملوهن على خبز مرقوق وبيطلعوا كتير كتير طيبين. بهيدي الطريقة طيبين، وعلى خبز مرقوق أطيب كمان. بتمنى تعملوا like و share للفيديو، والمشاهدين الجدد يشتركوا بصفحتي، وإن شاء الله بشوفكم بالفيديوهات الجاية. bye bye حبايبي.